عسلامة عسلامة، اليوم جيتكم بروتين صغرون تحفيزي هكا باش ديما نشجعوا بعضنا وديما هكا نبداو ان شاء الله يا ربي في حركة دايمة، حركة خير وفرحة يا ربي. الحسيلو كيما تشوفوا هاني في كوجينتي نلم ونقضي وهكا وعاملة جو. الواحد راهو لازم يعمل جو لروحه، وقررت هكا نعمل هكا ال roulé. الحاسيلو باذن الله تو نحط لكم ال recette كما العادة والعوايد. C'est pas prévu باش نحط ال recette، اما قلت اول مرة نعملو بال façon هذه، قلت كان نجح باذن الله نهبط ال recette، والحمد لله والشكر لله نجح وجا roulé يعمل 66 كيف. بالحق ديما نعاودها لكم، حاجة الدار راهي نظافة وعفافه بنه، حاجة سبحان الله قدام عينينا. ننصحكم نصيحة أخت ليكم، راهو قد اللي تعملوا في الدار حتى شوية خير من ألف حاجة تشريها من برا. donc كما تشوفوا قاعدة نحضر في ال roulé. الحقيقة رمضان جاينا إن شاء الله على الأبواب، نتمنى يا ربي إن شاء الله ربي يعطينا صحة البدن وضوء البصر، وربي يعطينا الخير والبركة، والبركة في وقتنا بالحق بركة الوقت. هاكم تشوفوا سبحان الله، واحد قد ما يبدا هكا، يعني انا قاعدة في الدار، يعني بالك واحدة مسكينه تخدم دار وخدمه وصغار، c'est pas facile. donc الواحد ديما يقول ان شاء الله ربي يعطينا بركة الوقت. والله توا جبت قلت انا قاعدة في الدار، والله حتى المراة اللي قاعدة في الدار راهو مش قاعدة حاطه ساق على ساق ولا قاعدة يعني هكا la vie en rose، ليه عندها مسؤولية وعندها des tâches تعملهم وعندها مسؤولية بالقدا. بالحق يقول لك سبحان الله خدمة الدار ما توفيش. ربي إن شاء الله يمتعنا بصحة البدن. الواحد كي يبدا يدور في داره والله العظيم يقول الحمد لله على كل شيء، الحمد لله على أبسط الحاجات، الحمد لله على صحة البدن، الحمد لله على واحد لاقي سقف فوقه، لاقي سبحان الله شريبة ما ينجم يشربها. بالحق نعودوا لساننا على ذكر ربي، على حمد ربي. راهو ربي ديما يقولنا احمدوني نزيدكم. يزينا من التذمر، يزينا من شبيني ما عنديش هذيك، شبيني نشوفوا اللي عندنا ونقولوا الحمد لله. غيرنا يتمنى شوية من اللي عايشين، ونحن ابسط الحاجات، راه مانيش نحكيو على حاجات de luxe، ابسط الحاجات اللي نحن عنا وما نحمدوش عليها ربي، غيرنا يقول يا ربي اطعمنا منه. donc نعودوا لساننا على حمدان ربي ونشكروا ربي على كل شيء. حتى سبحان الله ربي بعد علينا وعليكم حتى المرض الواحد يحمد ربي عليه، يعني نقولوا هذا ولا أكثر. حتى كي تجينا حاجة تجينا إن شاء الله يا ربي بلطفه وبرعايته وبرحمته، خاطر ربي سبحانه حاشاه انه يعطينا حاجة فوق من طاقتنا. ان شاء الله ربي يحفظنا ويحفظكم ويحمينا ويحميكم ويبعد علينا وعليكم كل شر. نصيحة أخرى زايدة، نتفكروا بعضنا بالدعوات، بدعوات الخير. راهو سبحان الله الدعوة راهو بلاش فلوس، ميسالش. اللي عنده عبد مريض يتفكروا بدعوات في أيام فضيلة، في أيام في عواشر إن شاء الله رمضان على قريب. donc ميسالش نعودوا لساننا على الدعوة بالخير، نتفكروا حتى. وحاجة أخرى زادة اخزروا، نعرف اللي سبحان الله كل واحد يعني به ربي وكل واحد اللي فيه مكفيه. اما نصيحة، نتفقدوا بعضنا، نتفقدوا جيراننا. راهو فما شكون، فما جارك ما عندوش اما يستحي وعنده كرامة وعنده حياء، ما ينجمش يقولك اعطيني. ما يصيرش كي تتفقدوا اش عامل اش نحوالو، مش تنسنيس، je dis bien مش تنسنيس، juste تتفقدوا باش تعرف حاله واحواله. يعني رمضان جاينا على قريب، وتعرفوا سبحان الله غلاء المعيشة، كل شيء يغلي. يعني سبحان الله، يعني الله لا يحوش حد لحد، أما ما يسالش كي نحنا نبادروا حتى بأقل حاجة، فهمتوا؟ مش تطلب يعني وكل شيء، أما ما يسالش نتفقدوا جيراننا، نعرفوا حال جارنا. سبحان الله ينجم يكون جارنا ما يخدمش وعنده صغار وكل شيء، ما يسالش كي نتفقدوه. راهو الصدقة تبعد علينا البلاء، الصدقة تبعد علينا كل شر. donc ميسالش رانا المسلم المؤمن للمؤمن رحمة. إن شاء الله ربي يهدينا، إن شاء الله ربي يصلح حالنا، وإن شاء الله يا ربي. ربي قدرنا على فعل الخير. راهو فعل الخير راهو مازال الخير في الدنيا، رانا محلينا نحن التوانسة، ما نكذبوش على بعضنا، راه مهما يكون فما برشا شر فما اكثر واكثر واكثر خير، خاطر قلوب التوانسة سبحان الله، قلوب المؤمن راهو بصفة عامة، المؤمن سواء تونسي مش تونسي الكلنا كيف كيف. قلب المسلم en principe قلب كبير، قلب ديما يعطي. ان شاء الله ربي يحننا على بعضنا، ان شاء الله ربي يهدينا على بعضنا، ان شاء الله ربي يعطينا القوة باش نعاونوا بعضنا حتى بكلمة خير، حتى بكلمة. راهو بالحق رانا محتاجين ديما نقولها، محتاجين ان نقولوا لبعضنا كلام حلو. à force ولينا اللطف يا ربي، الله المستعان والله يهدينا، ولينا الكلمة الخايبة تسبق الكلمة الباهية. يزيونا من الكلام الخايب، يزيونا من التنمر على بعضنا، يزينا من الحكم زاد المسبق. ساعات عبد يقولنا كلمة على نيته يولي سبحان الله مطالب. نقراو ديما حسن النية باش الحياة تكون بسيطة، ما نعقدوش الحياة علينا، هي ما عند ربي يا لطيف اللطف يا ربي يحفظنا معقدة الدنيا، donc ماهوش لازم نزيدو نصعبوها على بعضنا. وهاكم تشوفوا entre-temps غسلت معيناتي اللي هما برشا معون، اللهم بارك. ديما نعاود لكم المعون ما يقلقنيش، من les tâches اللي jamais يقلقوني المعون. par contre نعاود لكم طويين حوايج سامحوني يقلقني، اما الحمد لله والشكر لله كما قلت لكم ان شاء الله ربي ديما يمتعنا بصحتنا ويمتعنا بالقوة ان شاء الله يا ربي، والقوي ربي سبحانه. الحاسيلو روتين كما قلت لكم صغرون هكا، وكل مرة هكا في الروتين ندخل sujet هكايا، خاطر بالحق ديما نقول لكم، ديما نقولها حتى على روحي، راني مانيش صدق الله العظيم، راني نعاودها لكم مانيش صدق الله العظيم، اما ميساش ان كيفاش نقولها، ننصحوا بعضنا. النصيحة راهي من الدين، نصيحة من الدين ما فيها حتى شيء. سبحان الله كيما انتم تنصحوني، كيما انتم تنتقدوني، سبحان الله نصلحوا بعضنا، اما ديما لازم يكون اكل نقد اكل به، خاطر راهو فما نقد وقح، فما فرق ما بين الصراحة والوقاحة. ان شاء الله ربي يهدينا نعاودها، وان شاء الله ربي يصلح حالنا، وان شاء الله يا ربي يعطينا ويعطيكم كل خير، ويرزقنا ويرزقكم كل خير. هاكم تشوفوا ال cake roulé طلع بسم الله ما شاء الله، كما قلت لكم باذن الواحد الاحد نعاود ال cake roulé ونعطيكم ال recette يعني par détail. الحاسيلو نقول لكم ان شاء الله يا ربي اياماتنا هذم ايامات خير، ايامات فرحه، ايامات هكا تجينا كان بالحاجات الباهيه، ورب العباد الباهي ما يجيب لنا كان الباهي. نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في رعاية الله وفي حفظه، بسلامه.